ديروا له نقطه، شوف نبلوكي هذا الفرخ اللي راكم تهضروا عليه. ما شفتوش انا كاع، ما خرجليش. شكرا في الروح العمر ماهاش خارج لي. فرح حنبوك معليش ما ديريش، خل المقدمة يكتبوا لي الاسم تاعو. فرح ما ديريش النقاط على ال commentaire تاعك. فروحه ما ديريش نقاط على ال commentaire تاعك. البنات راهم يطلعوا لي كاع كومونتيراتهم. خلينا نشوفوا هذا الفرخ اللي راه يكتب هكا. ماشي كريم، كريم وراه هذا كريم، كريم ما لقيتوش بنيتي، ماهوش عندي انا بلوكيتو. هذا كريم ماشي داك اللي يقول المغرب ولا je sais pas، بلوكيته يمحي في التعليقات كل هجاله. ها راني بلوكيته. مبلوكيته ويعلق عندك، الله اعلم. بلوكيته غير دروك عاودي تفرجي الله. بلوكيتو كان يهضر على المغرب الشريف، علاش كتب بلوكيته؟ بلوكيته بنيتي. هذا كيفاش ماشي يخرج لي انا؟ يخرج لكم نتوما، يخرج ليش انا؟ ديروا نقطة في التعليق. هذا ما كان ماشي يخرج لي كاع بنيتي. شفتوش؟ اميره رواح راهي كومونتي ويمحي ثم. ها ايوا بعدين مانيش نشوفه، ما كانش، ما راش خارج لي. باش نعاود نشوف بالك كاش commentaire نسا. ها وينه؟ ها لا مشي هو. قريبا نبلوكي كريمه، سمحي لي كريمه، قريب ما نبلوكي كريمة البنات. تقريت كريمه. اسكت. C'est bon c'est bon، ما خرجليش. كيعاود يكومونتي ديروا لها غير نقطه. صاي بلوكي. راهي كومونتي ويفاسي، ما تقدريش تشوفيه. خلوكم منه، ما ايوا خلوكم منه، ما راهي كومون راهي سوبريمي. واش قدك اليوم؟ انت بروحك كنتي تخافي ملي تخدم مع راجلك. Ma chérie انا ما نخافش من راجلي، نخاف من بنات النساء، فهمتي؟ خامجة تخاف منهم، ماشي نخاف منهم، ندير لهم حساب. ما راجلي دايرة فيه الثقة عمري. انا كي درت على المصفاره نتحداكم دروك ديروا commentaire، قلت لكم راجلي غلط ولا هدر. انا راجلي direct بلوكاه، قال لها c'est bon مرتي ماهيش قابلاتك. ما تخدم معاه في بلاصة وحده وما عنديش الحق نهضر معاه كيما نهار، وما عندوش الحق يحيادي وحده تخدم معاه، parce que يتلاقاو في اجتماع يتلاقاو منا، ما عندوش الحق يقول. وقال هاك ما تهضريش معايا حبيبتي. انا كي نشوف وحده دير في الطبايع الراجلي، راجلي شو ذنبو حبيبتي؟ انا اللي نوض ليها، ماشي راجل يدير طبايع. راجل كيدير طبايع حاله اخرى، تصرف اخر، ما عندي ما ندير لها هي هو. بصح كي نشوف خانزه تحكك على راجلي c'est bien sûr نهضر، c'est bien sûr انا نسكت وندير روحي ما شفتش، خليها حطها عند حدها. ما لقيت تخدم معاها وحطيتها عند حدها، ولا تقولوا غير مرتك. Are you okay؟ وحده دير في الطبايع قانون. انا عندك ouvert، انا عقلي open mind normal. بصح اختي ولا دير وحده الطبايع تاع بصح بالعاني شغل امراة تفهم امراة، امراة تفهم امراة. كملنا، المراة تفهمها غير مراة، الراجل ما يفهمش. الراجل يقول يتحكم معايا عادي كايها الناس. لا لا، انا شفت تصرفتها معاك ماهيش كيما ايها الناس. و surtout داك الوقت كنت نتلاقى بزاف مع اللي يخدموا مع راجلي، كنت عارفتهم شي يخموا. هاوينا كريم، هاو خرج، هاو خرج، هاو bloque. هاي بلوكيتو، بلوكيتو البنات. هاي هنيتكم منه، خرج لي دروك. دولاب؟ Oh, no, here? Maybe. الحاجة. Emil, maybe it's after you. No. لكن نجي الشيلة تاع. ما عندكش. لا، انا ماني شخصية مريضه، لا حبوباتي. المراة ما تخ... شوفي، المراة غير تولي تشكي في راجلك ما لا عندك الصح. ايه، يتزوج عليك. عندكم نقص ثقه، نقص ثقه، ما عندكمش، لا ما عندكمش confiance في رواحكم. انا نشوف روحي شابه، نشوف روحي مثقفه، نشوف روحي ساجيه، نشوف روحي فحله، نشوف روحي نسلك روحي، فهمتي؟ قادره. اش كي حاسبه اختي؟ الوحدة اللي تكون عندها الثقة في راسها مستحيل، ماشي مستحيل راجلها يخونها. الراجل يخون اللي يضل لاصقه فيه. سمحي لي، اللي مخلوعه في راجلها يحس بقيمته فوق اللازم. Non ma chérie، il faut pas تكوني كيما هاك. malgré انا راجلي مدير في بنك الاولى، عنده النساء اللي يخدموا معاه اكثر من الشيش، اكثر من الرجاله، ويسافروا مع بعض. رايح راجل رايح لقبرص، رايح لايطاليا، رايح اليونان، رايح معاهم. اختي، نقول له قعد انا ما تخدمش، قعد قابلني؟ لا، خدمته تطلب هكا، وانا مانيش انسانه غبيه. لا اختي، يروح يخدم ويعطيني نحوس ويعطيني نشري ويعطيني نعيش. باش تضلي لاصقه في راجلك اختي؟ non، عندي عرس اختي، جيت نبدل الجو، فهمتي؟ وجيت نعاون اختي ونوقف مع اختي ووالديا، دي دعوه الخير من عند والديا، وشفت بلاد جديده، وراجلي عطاني، درت shopping وحوست وصولاجيت، وداك نهود لدويرتي. اما باش انا نقعد هنايا نخدم في عقلي، انت ما غاديش نعيش. دفني روحك اختي. الا كاين غير هو في ذا العالم مثلا، الا هو ما عرفش قيمتي، كاين غير هو في هذا العالم؟ ها قولي انت، ما شفتيش القلب اللي عطاوه هنا في كوسوفو؟ العين الزرقاء والعين حبيبتي، حي عليا، غير حير انايا. طز، انا نعرف قيمتي. كملنا. انا كي كنت نخدم بالتالي نعرف قيمتي انا شياله، ما عنديش نقص ثقة في نفسي، عندي ثقة كبيرة في روحي. طيب غير نجبدلو على هكا يولي يصفق. بالتالي هذه تاع الخيانة عارفني بلي مستحيل نسمح فيها، هذه مستحيل نسمح فيها. ندابس معاه، نشعلها معاه، نعاونو، نوقف معاه، نطيح بها فحله، نقعد معاه، نخدم معاه، ندير كل شيء. بصح تاع الخيانة يبدلني بابا تا مريض نتايا، انت تبدل لي شخصيتي. علاه هو ولا با ولا خويا ولا؟ normal، عادي، كما يبدلني نبدلو، عادي جدا، عادي. نعاود نكمل حياتي ونخدم على روني بجنسيتي، راني بصوالحي، ونسالم معاه في كل شيء. روحي رنك كعجبك كيما انت يا اختي قاعدة لاصقه في راجلك، انت مهبوله انت. على بالك الراجل ما تعطيلوش فوق قيمته. الراجل قومي بيه وضحكي معاه ولعبي معاه، بصح ماشي تعطيلو فوق قيمته. انا راجلي ما نقعدش معاه بزاف، خدام الله غالب، بصح كي يدخل من برا يلقى وحده بشوشه، نضحك انا وياه، نلعب انا وياه، يلقى الدار تشعل شعيل، يلقاني نشعل شعيل، كسوتو تشعل شعيل. راجلي انا نشري les parfums، ماشي هو اللي يشريها لروحو. انا نقول له دير les parfums، لازم تكون الشباب. انتي مريضه، تعمري راسك براجلك كيما هكا اختي، ما غاديش تعيشي، surtout راني في غربه اختي. غدوه ان شاء الله نجي فاني رايحة الجزائر، نتوحش والديا، يعني نقول راجلي يخدعني مورايا، صاي ما نقعدش مع هذا الراجل اللي يضل راسي حاسه بلي نسوان جيت عنسى. ما نقعدش معاه اختي. انا عقلي مانيش صايبته في طنبوله، وقلبي مانيش صايبته في طنبوله، وعمري مانيش صايبته في طنبوله. ما غاديش نموت ونعيش، ما عنديش سبع ارواح، غادي نعيش خطره في حياتي. كل واحد نعطي له قدو قد قيمته، فهمتي؟ حاجة ديرونجيني بزاف والله ما نقعد فيها. انا نعرف روحي، حاجة ديرونجيني بزاف، نحس روحي بلي انا عندي typhon، نحس نقعد غير نشك فيه، ما نقعدش معاه مستحيل. ربي يخلي لي راجلي مسكين. وانتي ثاني كيما اختي العزيزه، الراجل كي تزوجي معاه ما تعطيلوش قيمته، عادي، قومي بيه، ماشي تسمحي فيه، قومي بيه فقط. دورك ديريه وحنانه مدي، حب مدي. انا هنا نتبهلل معاكم في live، راه typhon وها هي، انا كاع ما يشوفهاش مني. هاي اختي قلت لكم البارح، انا يعيط نكوبي عليها، مانيش قاعده، مانيش قاعده، اسمح لي، مانيش فارغه، مانيش فارغه. typhon بالتالي عادي، هو يعيط اكثر من نعيط انا. قلت له مالك انت؟ كي كنت مسافر كنت نعيط لك، كنت نضري نحوس عليك، خليتك à l'aise، ما قلت لك تعيط لي. ماشي دائما عندي الانترنت انا باش خاطر لا عمري لا. خطوكم هذا الشكيل، خطوكم، تعيشوا bien في الحياه، عيشوا مخكم، عطوا الحريه، تقيدوش بافكار، ما تديروش الضغط. تعيشي خطره في الحياه. الا كاين غير هو راجل في الحياه، بغى عندي معاه احمد ومحمد، كي ما يعطينيش قيمه، علاه نقعد معاه ونمرض روحي نفسيا وقادر نموت؟ شا غادي يصرى؟ شا غادي يصرى موراها كي نموت؟ يجيب امراة اللي كنت خايفة منها. الا تعوقتي يجيب امراه، ولا مرضتي يجيب امراه. الراجل موش كيما المراة. الراجل موش كيما المراة. انت في ال live، انا اختي في live نتبهلل مع الشيرات ونزقي مع الشيرات ونتبهلل ونخرج طاقتي. حاجة باينة اختي، نحشق في.